اول حاجه بننزل بها ايه؟ الرجل، مش من الجنب ده، لا الجنب اللي فوق كده. اول حاجه بقى هنعملها، عشان انا طبعا غسله البوتاجاز بتاعي تحت ومظبطاه ومروقه المطبخ، مش هينفع انضف هنا تحت طيور، فهعمل اولع الكانون وجبت حله ميه هنا من على السطح برده، ونولع هنا ونعمل كل حاجه هنا. اي حاجه عندكم بقى عايزين تخلصوا منها فوق السطح كده، حاجات وحشه، قش، مش عارفه ايه، الكانون ده بيلم ريش، اكياس، اي حاجه، ورق، هتولعوا بيه. ولا بلا مش عايزين ولا بالعكس. روح هات شويه قش كده يا احمد، هات شويه قش يعني. ما تجيش ترمي عليا بس اللي انا عارفه. عشان تعرفوا ان انا ما برفض لكمش طلب، عشان حبايبي اللي طلبوا مني اذبح دكر بط على القناه، وانا جبت لكم دكر بط. والدكر ده زي ما انتم عارفين احنا جبنا واحد غيره، عشان هو ما كان البيت بتاعه بيطلع فاضي، فعشان كده هنذبحه مع بعض وننضفه مع بعض النهارده. يلا بقى هذبحه. تعالوا بصوا، لا اقول لكم، لو انت لوحدك تذبحي ازاي، عشان في ناس بتسال. لو انت لوحدك هتكتفي كده بين رجليكي، ماشي اهو، وتمسك كده، تمسكي الحته دي كده، السكينه بتاعتك تكون حامي، وتروحي جايبه كده وجايبه كده كده وكده، فهمتوا؟ يعني من الحته دي كده اهي. انا طبعا مش هذبح معاكم عشان الذبح غلط، يعني ما ينفعش ان انا يكون كده يعني شط، فانا هذبح وارجع لكم. انا كده عرفتكم اهو، سهله خالص. هجيب السكينه كده وكده، تقولوا بسم الله الله اكبر الاول كده، وتشهدوا على الحاجه عشان تاكلوها بنفس. خليكم معايا بقى لما اذبحوا وارجع لكم. شوف مين طب هو بيقرب مني ليه؟ انا خايفه على هدومي. بصوا ذبحت لوحدي اهو، بس انا ما جبتش معاكم اللقطه دي بس عشان ما يكونش غلط كده. ده نايم الصبح ده يا ابني. يا عيني صعبان عليا والله. خلي بالكم انا اللي مربياه، الذكر ده انا اللي مربياه هنا في البيت من هو لسه طالع من البيضه، سبحان الله، يعني طالع عندي اصلا. وذبحنا ابوه برضه. كده يعني خلاص، الدم اللي على الارض ده بقى الدنيا هتشتي وان شاء الله هتغسل كله يعني. بعد ما بنذبح يا جماعه هغسل السكينه مع ايدي واشهد عليها، يعني من سنه الذبح ان انت تعملي كده، تغسلي السكينه وتقولي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، عشان ما يبقاش حرام. هروح اغسل ايدي بقى واسيب الذكر بتاعي كده يخلص شويه، وبعدين نقعد بقى ننضفه مع بعض. ما ينفعش نحطها في الميه السخنه غير لما تبرد خالص، لما تبطل يعني ايه، لما تموت خالص، عشان ما يبقاش حرام علينا. زي ما قلت لكم قبل كده، اللي بيخاف من الحله دي غسيلها اسهل من غسيل الحله النظيفه، في ثانيه بيطلع. في ثانيه بيطلع. شايفه اتهببت ازاي؟ اول حاجه بننزل بها ايه؟ الرجل، مش من الجنب ده، لا الجنب اللي فوق كده. ما تملتصنيش وحياه امك. خلي بالكم البط بياخد وقت في الميه شويه عشان يعمل، ما تستعجلوش عليه. وبعد كده بقى الجنب اللي فوق اللي هو اللي في الراس، زي ما انتم شايفين كده. المفروض حله اكبر من كده، بس هي طلعت صغيره، تكبروا الحله شويه. والله يا جماعه انا بتعب في فيديوهاتي جدا. شجعوني بقى، عايزه منكم لايكات يا جماعه. ما تشوفوش الفيديو وتطلعوا تجروا، لان اللايك هو اللي بيرفع الفيديو. فبالله عليكم اللي يدخل يشوف الفيديو يحط لايك، واللي مش مشترك في القناه يشترك.
والله العظيم مش مهم. معايا نقطة جاز كده عشان الخشب مند من الشتاء، فبحط عليه نقطة جاز كده حمية. انا مكنتش بولع بجاز والله، بس قلت ايه عشان يحمى معايا بسرعة. بس المية ما خدتش وقت خالص على الكانون بصراحة يعني. وفي كلمة عايزة اقولها للناس اللي بتشجعني، ربنا يخليكم ليا يا رب. والله انا كلمني ناس امبارح، يعني انا بصراحة مبسوطة جدا من كلامهم، هم سامعيني دلوقتي. ربنا يجازيكم خير وما تحرمش منكم على الكلام الجميل اللي انتوا قلتوه لي ده. بصوا شايفين كده، تعرفوا بقى ان هو ايه بدأ يطلع معاكم اهو. بس الديل جامد شوية، هحط الديل تاني. عايزين نطلعها من المية السخنة يعني، ما بصوا كامل عشان ما نرجعش ندور على مية سخنة تاني. المية بتبرد بسرعة. نحط الديل بس شوية. هات الحتة دي كده يا ماما كده. استنى واحدة بس فيهم سخن بس، فمش عارفة امسكه كده. خلاص احنا الكانون عادي يعني، انا سيبته يدفى، ما اناش عايزاه في حاجة تاني يعني كده يشكر. افهم بس ما شاء الله. بصوا شايفين بيطلع بسرعة. بصوا زي البفتة ازاي. الحاجة لما تسيبوها تكبر يا جماعة، الله الأذان زي ما انتوا شايفين. بصوا جميل ازاي في التنظيف. انا هنا وقفت الصوت الاصلي وعشان اسرع الفيديو شويه، لان حاسه انه هيكون طويل عليكم خالص وفي ناس بتزهق. فزي ما انتوا شايفين الحاجه لما تسيبوها تقعد مثلا في البيت حوالي 5-6 شهور كده، الطيور بتكون جميله في التنظيف. لو انتوا بقى جبتوها صغيره 3-4 شهور كده وذبحتوها، بتكون لسه الريش اللي فيها صغير، فمش بتعرفوا تطلعوه مع الكبير. بس كل ما بتكبر وبتخشن بتكون جميله في التنظيف. كان سهل معايا خالص والله العظيم، انا بنضفه ما تعبنيش خالص. وبعدين ما حسيتش باي حاجه، لان طبعا كل العك ده كان فوق زي ما قلت لكم. المطبخ كان نضيف خالص تحت، الميه وكل حاجه كله كان فوق يا دوب. بس اخر حاجه عملتها تحت زي ما انتوا شفتوني كده الشويه الاخرانيين، او هتشوفوني يعني لسه. شايفين ما شاء الله ابيض وجميل ازاي. زي ما قلت لكم تشدوا الريش الصغير الكبير مع الصغير، وتاخدوا الاماكن اول باول كده، ما تروحوش تعملوا من جزء وتسيبوه وبعدين تمسكوا حته تانية وانتوا لسه مخلصوش الحته الاولى. حتى شايفين الميه اللي على النار لسه والعه برضو ازاي. الكانون ما شاء الله مظبط يعني. الكانون ده طوبتين كده، انا رصه الطوب يعني، مش بنياه ولا اي حاجه، رصه شويه طوب كده فوق بعض. وعندي خشب على السطح كده بدل ما ارميه خساره، وكوالح وحاجات وقش وحاجات من ديت يعني، فبعمل بيه. مش عارفه انتوا بتقولوا على الكوالح بقى بتقولوا عليها ايه؟ فينا ايه لها كذا اسم يعني، كل بلد بتقول عليها اسم معين. هنا عند الحنفيه اللي على السطح اهي، جيت هنا بقى تحتها وبدات اشطف فيها عشان ما انزلش اعمل اي حاجه تحت. اغسل واكب كده الميه فوق على السطوح، وكل الميه بتنشف الحاجات دي، احسن ما انزل واعمل الدنيا وابوظ الدنيا تاني تحت. وعلى فكره انا كنت بقول لكم ان هو عايز الشعوط على النار لسه، بس لا، ما هو فيهوش اصلا ريش من الصغير يعني. ما شاء الله كان ابيض كده ونضيف ومش مستاهل شعوطه ولا اي حاجه. بصوا غسلته تحت الحنفيه، غسلته كذا غسله يعني، وغيرت الميه بتاعته. الميه دي نضيفه خالص اهي، شايفين لونه عامل ازاي. وقعدت جنب الحنفيه بقى عشان ما اقعدش كل شويه رايحه جايه. احمي السكينه بس عشان بارده، بردت معايا مش عارفه ليه، رغم ان انا كنت محميها برضو قبل ما اذبح. بنحميها على حته فيها اسمنت كده، وابدا بقى اقطع الرجول كده والجوانح والحاجات دي. لما كل حاجه تكون كده جنبك في مكان واحد كده، مش المكان اللي انت قاعده فيه يعني، مكان مثلا تحت في البيت من تحت اوضه كده عاملاها مخصصه للحاجات دي، او فوق على السطوح، بتريح والله العظيم يعني. الشمس جميله وبعمل كده وانا قاعده في الشمس. وكنت طبعا قبل ما اطلع غاسله البوتاجاز بتاعي ويا غاسله المواعين ومظبطه المطبخ بعد الفطار. فبصراحه ما كنتش هين عليا ان انا ابوظه تاني يعني. يعني كده احسن لي مليون مره. بصوا بقى انا البطه دي مش هعملها النهارده، هعملها يوم تاني، عشان النهارده انا مش هلحق يعني اعملها في نفس اليوم وكده، لان التنظيف بياخد وقت. وكمان انا كده كده كان عندي اكل تاني، فقلت بقى ايه اعملها لكم يوم تاني واعمل لكم عليها مبروك او كسكسي يعني. مش عارفه انتوا بتقولوا عليه، بس برضو كل مكان بيسميه اسمه معين يعني. احنا هنا بنقول عليه مبروك.
عشان ما عملتوش خالص في القناة. الطيور يا جماعة ربايتها جميلة أوي في البيت، يعني ربوا طيور في البيت، والله العظيم حاجة نضيفة خالص، وبتكون طعمها حلو، ومنين ما تعوزي تتباعي بتتباعي، مش بتروحي تشتري الحاجة بقى من السوق ومن المحلات. الحاجة برا غالية وطعمها مش حلو. وكمان رباية الحاجة برا في المزارع والحاجات دي بيدوها مضادات حيوية، وبيدوها حاجات وحشة وبتتعب الأطفال وبتجيب لنا أمراض. فلما تربوا، طالما عندكم أي مكان عندك في البيت، أي مكان رب فيه، لو تربي 5 بطات ب5 بطات هينفعوك والله العظيم، يكونوا حلوين خالص. او 5 فراخ ب5 فراخ، مش بقولك كتري. وكمان بيلموا الاكل اللي في البيت، لان كلنا بيزيد عندنا اكل كتير في البيت، رز وعيش وخضار فالطيور بتلم الحاجات ديت كمان، يعني الميزه في كده. احسن ما ترميها في الزباله وتزعلي ان انت بترمي الرز والمكرونه والحاجات اللي بتفيض منك دي. الطيور هتاكلها. بصوا انا بطلع الكبده من المصارين، فبقول لكم خدوا بالكم من المراره، تكون لازقه في الكبده حته زرقاء كده، عشان بتمرر الاكل وكده. دايما خدوا بالكم ان انتوا تطلعوها. أنا كده خلاص يعتبر كده، يعني بشطب اهو فيه. هغسله بقى، اكب الميه دي واشطفه تاني وانزل. بصوا الحله بقى يا جماعه، اللي خايف من غسيل الحله بتاعه الكانون، جبت عود قش من غير اي حاجه، ونزلت الهباب بقى كده تحت الحنفيه، وانزل تحت بقى اكملها. ما تخافوش، غسيلها جميل على فكره خالص، ومش بتتعب في الغسيل ولا اي حاجه. يعني انا نزلت الهباب بتاعها فوق، وهنزل اكمل غسيلها تحت. لو معايا حته سلكه كنت غسلتها فوق وسبتها تنشف فوق، بس انا معيش سلك ولا معايا بريل، فهنزل تحت بقى اكمل غسيلها تحت. يلا بقى ننزل عشان نغسله تحت ونحط له كده خل وليمون وبصل وحاجات من دي. هنا خلاص انا بغسله تحت الحنفيه، كانت المفروض ان اخر شطفه دي، لان انا كنت غسلاه كذا غسله فوق. طبعا بعد ما اخلصه خالص واحطه في الحاجات بتاعته، يعني الخل والليمون والملح والطماطم والدقيق، هسيبه شويه في الميه، وبعد ما اطلعه الميه احطه في المصفى يتصفى، وبعد كده احطه في الفريزر بقى على طول. هنا بقى عصرت عليه ليمونه، وحطيت عليه ربع كوبايه خل، وقطعت عليه طماطمايه، وعندك شويه دقيق حط شويه دقيق ومعلقه ملح في الميه، وسيبيه بقى حوالي ساعه كده، وبعد كده تحطيه تصفيه وتحطيه في الفريزر. هنا الحله بتاعتي جبت شويه من الصابون اهي بالبريل، وجبت سلك مواعين، وبغسلها سلك، اي سلكة مواعين عندك، ما خدتش معايا وقت خالص، في ثانيه كنت غسلاه. تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو، ما تنسونوش في اللايك والاشتراك في القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.